مني انك تعرفني الليمونه دي في انهي كوبايه. اهي اهي سهله يا حبيبي. سهله اهو. ايوه يا عم اهو. سهلة. فين طيب؟ ايه؟ متاكد؟ ايوه يا عم. متاكد اخر كلام؟ ايوه اخر كلام؟ ايوه. اهي. ايه ده؟ ازاي دي ده يعني؟ السكر في الشاي. لا ماشي ماشي. طب يلا تلعب تاني؟ هاخد ال 1000 تحدي جنيه. تاني يا عم. يلا تحداني تاني. انت 500 دول؟ ماشي ماشي. الليمونه اهي. ماشي. ماشي اهي اهي اه اهي اهي. فين الليمونه؟ اهي. متاكد؟ ايوه يا عم. متاكد؟ ايوه متاكد؟ ايوه ايوه. الليمونه اهي. ايه بقى؟ يلا هتحداني تاني ولا اخد دول؟ تاني يا عم بس بالراحه طب. حاضر. احنا قلنا ليمونه اهي. ماشي ماشي اهي الليمونه. ماشي اهو اهو ايوه. اهو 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 اهو. فين الليمونه؟ المفروض يعني انت ما حركتش ايدك دي الجنب ده صح؟ ماشي يبقى هي المفروض تبقى هنا. متاكد؟ ايوه المفروض طب تبقى اهي هنا. الليمونه اهي اهي اهي. يلا جاي تاني. جاي بتحدي تاني. يلا انا كنت شايف براحه العيد. عيد وانت طيب يا باشا. عيد وانت طيب. انا فراهم انا في العيد مكانك. طب ماشي يلا. يلا استنى نعمل كده ايه؟ نعمل كده يلا مربع. غلط العيد عشان شكلهم حلو بس. يلا بس شكلهم حلو. يلا ماشي يلا. يلا 1 2 3. احنا قلنا الليمونه فين؟ احنا قلنا هنا المفروض. الليمونه هنا؟ لا احنا قلناش الليمونه هنا. فين؟ عيب عليك يا حاج. احنا قلنا الليمونه هنا اهي. جدع انت كده بس كده؟ بقى نرجو الله. عيب عليك يا حاج بقى. ما انت تشوفش ماشي كده. بنرجو الله كده جدع. انت كده بس انت كده انا بحبك انا كده جدع. فين الليمونه يا حاج؟ اهي. متاكد؟ ايوه متاكد؟ ايوه يا عم. امال هنا بتعمل ايه؟ وهنا مفيش حاجه اهو. كده ناخد كام؟ اهي الليمونه اهي. صل على النبي على الصلاه والسلام. اخد 200 جنيه ياش انا موافق. بس على شرط. على شرطين 3 كمان. 200 جنيه قصادها. يا عم ال 200 جنيه قصادها 5000 جنيه. يلا. وانا موافق. وريني الليمونه. فين الليمونه؟ المفروض تبقى هنا. لا الليمونه ما كانتش هنا يا حاج بقى. في يا حاج الليمونه كانت هنا اهي. ماشي. الليمونه اهي. يلا طب اهي اهو. يلا بالراحه اهو. بالراحه اهو بالراحه. ايوه اهو اهو. اهي. الليمونه اهي. ايوه يا عم متاكد ان هي المره دي. متاكد؟ امال هنا بتعمل ايه بقى؟ هو مفيش حاجه اهو. لا هو هتحط بقى كده. حاضر. هو ايدك كده انت بقى كده. وعيد ايدي اهو. هنا. هي الليمونه اهي. اصبر يا عم. الليمونه اهي. امال دي بتعمل ايه؟ امال دي بتعمل ايه هنا يا عم؟ انت عبيط ولا ايه؟ بهزر معاك يا حاج. بهزر معاك؟ والله كنت بهزر معاك. اوعى تعالى استنى يا حاج والنبي. حاج ايه يا عم؟ انت دخلت فيها حاج. والنبي يا حاج يا عم بهزر انت دخلت معاك. فيها حاج يا عم. ده كنت شايل فلوس عشان بقول لك عشان خاطر العيد. طب ما انا كنت هفرغ مكانك في العيد. ده المال الحلال ده. ده المال ده الحلال؟ المال الحلال اهو. المال الحلال اهو. المال الحلال اهو. هو ده الحلال. طيب وحاج خدهم بقى ليك. اخد دول ليا؟ ده مال حلال. الله يوديك يا حاج. والله الله يوديك. دول عيديتي يعني في العيد ولا ايه؟ عليا. تضحك عليك فين يا حاج؟ وانت حد بيعرف يضحك عليك؟ ما هو يلا. انت في حد بيعرف يضحك عليك؟